السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو ديال دوزيام اني اي تخوازيام اني. واخا هما قراو في الدوره الاولى ديال لوردغ اي اوبيراسيون. كملت الدرس في دوك لي دو فيديو، درنا اكزرسيس. غنعاود ندير دوز اكزرسيس اللي غتلقاو الرابط ديالهم في لا ديسكريبسيون باش تحاولوا ديروا ليساي ديالكم قبل ما تشوفوا لا كوريكسيون. نتمنى انكم تخرجوا ليكزرسيس وتحاولوا معاهم، لان هذه هي الرياضيات. راه ما تبغيش تجي تشوف ديريكت الجواب غادي تنساه. دونك حاول معاه باش تشوف الاخطاء ديالك وبديك الساعه تشوف لا كوريكسيون. Donc l'exercice 1, x désigne un nombre relatif. Donc on sait que 1 sur 5 x est supérieur ou égal à moins 3. Donc la question, que peut-on déduire pour x? يعني x كيفاش غيكون؟ واش égal؟ ما يمكنش حيت هنا supérieur ou bien inférieur. واش supérieur واش inférieur؟ ممكن، لان هذا قلنا ممكن يتبدل يولي انفيريور. هادشي قريناه في لا لوسون، قلنا ملي كنضربو في ان نومبر نيجاتيف ولا اون ديفيز باغ ان نومبر نيجاتيف دونك اون شانج لو سامبول. يعني هنايا ردوا البال، اشنو عندي 1 sur 5 x وعندي هنا موان 3. مازال ما غنديرش واش سوبيريور ولا انفيريور. باش نحيد هاد 1 sur 5 كيبقى ليا x، حيت هما قالوا لي كو بوتون ديدوير بور x، ولا كيقول لك بعد المرات مونطري كو x سي انفيريور ولا سوبيريور. باش نحيد 1 sur 5 عندي لا ملتيبليكاسيون. دونك احسن وسيله كاين اللي كيحول لا ملتيبليكاسيون لا ديفيزيون صحيح، ولكن خصك تكون ضابط مزيان، كنتي خفتي تغلط. دونك باش نحيد 5 كنضرب في لانفيرس ديال 1 sur 5 هي 5 sur 1، وهاد 5 sur 1 حتى هنا جو ملتيبلي par 5 sur 1. Donc pourquoi? Pour simplifier par 5 et 1, donc il me reste x. Donc x moins 3 fois 5 il y a moins 15. Moins 15 divisé par 1 c'est moins 15. Je n'ai d'abord. Donc je multiplie par 5. 5 c'est un nombre positif. Donc un nombre positif, il prend le symbole wow supérieur. Donc x supérieur à moins 15. نتمنى هادشي يتوضح لكم. غنزيد واحد ليكزامبل من عندي، واخا ما كاينش في ليكزارسيس، ولكن غندير مثلا لو ان عطاوني مثلا موان 5. هادي ما كايناش في موان 5 اكس. دونك موان 5 اكس سوبيريور ا موان 3. قالوا لي بغينا اكس. لا كيسيون عاوتاني كو بوتون ديدوير بوغ اكس. دونك اعيد، راه ما كاينش هادشي في لا كيسيون، غير زدتو من عندي هنا. دونك خصني موان 1 sur 5 x moins 1 sur 5 x هنا moins 3. دونك جو ملتيبلي l'inverse. ما تخلطوش بين l'inverse و opposé. موان كيكون بلس l'inverse راه كيتقلب، هذاك اللي تحت كيرجع للفوق واللي الفوق كيرجع للتحت. دونك moins 1 sur 5 دونك جو لا ملتيبلي par 5 fois sur moins 1. دونك هنا باش ما يتلاقاوش لي هادو كندير لي بارونتيز. aussi هنا جو ملتيبلي par 5 sur moins 1. ومرة تقدر تخليه الفوق ولا تهبطو لتحت. Donc pourquoi? Pour simplifier par moins 1, 5. Donc il me reste x. X supérieur à... pardon, on va dire la supérieure à inférieur. Moins 3. Donc moins sur moins c'est plus. On va tenir plus. 3 fois 5 c'est 15. Voilà qui est là. Je multiplie par 5 sur moins 1. Donc c'est un nombre négatif. Supérieur doit être inférieur. Qu'on dire inférieur ou égal. Donc ردوا كاين دي زيليف اللي كيعرفوا هادشي، ما كيقلبش. انا كيجي حتى هنا اش كيقلب، كيخليه هنا سوبيريور. لا راه داك لانستون فاش ضربت في ان نومبر نيجاتيف خصني نقلب لو سامبول. دونك نتمنى ان هادشي يكون مفهوم. لا دوزيام كيسيون moins 3 x supérieur inférieur à 5. ها هي وحده اخرى بحال هادي. دونك لا دوزيام كيسيون moins 3 x inférieur à 5. Donc la même question que peut-on déduire pour x. Donc moins 3x 5. Donc je multiplie par باش غنضرب باش نتخلص من ديك moins 3. اشنا هي moins 3 اصلا؟ حيت هنا نقدر نرد ان نومبر راسيونيل. moins 3 راه هي moins 3 sur 1 بحال 6 على 1 هي 6، غير ما كنديروش داك على 1 ملي كنحتاجو كنديرو. دونك جو multiplie par 1 sur moins 3.
et l'autre membre par 1 sur moins 3. Donc je multiplie par un nombre négatif, donc je fais عدد سالب, donc je fais supérieur كيتقلب الرمز. Donc moins 3, donc elle me reste x supérieur à 5 sur moins 3. نقدر نطلع كيما قلت لكم وتولي لي moins 5 sur 3. donc j'ai le droit ولا نحطو هنا ولا نرجعو هنا, ما عنديش مشكل. Exercice, la question 3. Donc x désigne un nombre relatif tel que 3x supérieur à moins 10. 3x supérieur à moins 10. Donc Myriam, je peux dire alors que x supérieur inférieur à moins 13. هادشي اللي قالت مريم اللي عندكم تما. l'affirmation de مريم est-elle vraie ou fausse؟ واش هادشي اللي قالت مريم صحيح ولا ما صحيحش؟ هي قالت لك باللي x inférieur à moins 13. وما يمكنش حنا نعرفوا واش مريم قال داكشي قالت صحيح ولا ما صحيحش حتى نخرجوا حنا الجواب ديالنا اللي صحيح ونشوفوا واش داكشي عندها الصح ولا لا. Donc 3x supérieur à moins 10. Donc pour obtenir x, donc je multiplie 3x par 1 sur 3. L'inverse de 3 sur 1, c'est 1 sur 3. Donc 3x, je multiplie par 1 sur 3. Et moins 10 par 1 sur 3. Donc 1 sur 3, ما فيهش ناقص, ما فيهش le signe moins, donc c'est un nombre positif. واخا غنوصل لك 0,, ولكن c'est un nombre positif. Donc le symbole supérieur reste supérieur. Donc 3x fois 1 c'est x, moins 10 fois 1 moins 10 sur 3. وغيبقى supérieur. Donc مريم كان عندها جواب غلط, ونقدروا نخمنوا, نقدروا مثلا نقولوا اشنا هو الغلط اللي دارت مريم. دونك الغلط اللي دارت مريم هي انها مثلا خدات 3x supérieur à moins 10. اشنو دارت هي؟ دارت 3x باش تخلص من هاد 3, دارت 3x moins 3 moins 10 moins 3. نقصت 3 هنا ونقصت 3 لهيه. وهذا الشيء قلناه في الدرس, يعني عندك لو دغو باش تنقص هنا وتنقص هنا. دونك يعني في قضيه ناقص هنا وناقص هنا راه عندها الجواب صحيح وعندها, وكيبقى لو سامبول حيت ماشي ضربنا ولا قسمنا في الزائد وناقص سواء كان بوزيتيف ولا نيجاتيف ما كنبدل حتى حاجه. دونك موان 13 وضربات على 3x موان 3 بقى ليها x وقلبات كاع هي لو سامبول. يعني دارت بزاف ديال الاخطاء. هو انها اولا برومييرمون ان هذا راه الضرب راه ماشي غير نقص, راه خصني نقسم. الا بغيت ندير هادشي اللي درت دابا هي باش يكون صحيح راه خص تكون عندنا في الاول 3 بلس x باش يكون هادشي صحيح, ماشي 3x ماشي الضرب خص يكون زائد. دونك هادشي ديال كلها غلط. وحتى هي نقصات من هنا ونقصات من هنا وقلبات لو سامبول. وحنا قلنا في الدرس بان لو سامبول باش نقلبو خصني نضرب ولا نقسم, اما الا نقص ولا زدت راه ما كنبدل حتى حاجه. دونك هذا ليكزارسيس 1. ليكزارسيس 2, دونك لو بيت ديالي من هاد ليكزارسيس هو ملي كنقلب ولكن ما كتقلب حتى حاجه. الجمله ديالي ما غتفهمهاش. هو مثلا ملي كنقول لك 2 كبر من صغر من 3 وكنتي ولا درت 3 كبر من 2, واش هادو بحال ولا لا؟ بحال غير هزيت هذا ودرت ليه هكا, ماشي ضربت في موان ولا قسمت على موان. عوض ما نكتب 3 supérieur à 2 inférieur à 3 كنكتبها 3 supérieur à 2 لان حنا كنكتبو اون فرونسي. الا قريتيها من هنا كتقرا 2 inférieur à 3, قريتيها من هنا 3 supérieur à 2, هما راه نفس المعنى. 2 كبر من 1. الا قلت لك 2 كبر من 1 ولا قلت لك 1 صغر من 2 راه نفس المعنى, واخا الجمل مختلفين ولكن كيعطيوني نفس المعنى. دونك هنا هادشي اللي بغيتكم تتعلموا هنايا. x inférieur ou égal à 3 شكون هي؟ دونك recopier et relier les phrases, les expressions suivantes. دونك x هادي غتمشي عند هادي حيت غير تقلبات. عوض ما نقول x inférieur à 3 و supérieur ou égal قلت 3 supérieur ou égal à x. x supérieur à 3 نقدر نقرا عاوتاني التقلبات 3 inférieur strictement à x. هذا عاوتاني او ايغالو ستريكتومون راه كاين فرق بيناتهم. نقدر مثلا نقول واش نقدر نقول 2 كبر من 2 ما يمكنش.
حيت جوج راه ماشي كبر من جوج كيساوي جوج، ولكن هذه ما كايناش. ولكن نقدر تقول ندير لها هذه وتولي صحيحه. نقول 2 سوبيريور او ايكالا 2، يعني اكبر او يساوي. هي ماشي اكبر ولكن يساوي، دونك هذه صحيحه. ولكن الا درت ستريكسيومون ما صحيحاش. دونك هنا اكس انفيريور ا 3 نقدر نكتبها عاوتاني 3 سوبيريور ا اكس كتقلب. هنا اكس انفيريور سوبيريور ايكالا اكس غتمشي عند هادي، دونك هادي صحيحه. كون درت مثلا هنا ستريكسيومون ما درتش او يساوي غتكون خاطئه، حيت اكس ما يمكنش يكون اكبر من اكس، ولكن ممكن يكون كيساوي. دونك اكس اكبر او يساوي اكس. دونك نتمنى انكم استفدتوا من الفيديو، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.